طبعا هي ما قالتش الكلام ده في النيابه. اكيد خافت على نفسها ولا عيالها. لو الويشي ده وراه بلاوي زي ما عيد فاهمها اكيد لازم تخاف. ده انا عرفت منها كمان ان هو السبب ان عيد يشتغل في الشركه زمان، فمش بعيد يكون هو اللي خطط ونفذ حادثه ابويا الله يرحمه. مش عارفه يا زينو، بس اللي انا مش قادره افهمه يعني هما يستفادوا ايه لما يخلصوا من باباك الله يرحمه؟ طيب انا فاهمك بالراحه. التهامي ده واحد من بتوع المخدرات التقال قوي، ماشي. فاكيد ساوم ابويا ان هو مثلا ياخد براءه او يخفف الحكم، واكيد ابويا رفض. بس التهمي ده لسه محبوس. طب وايه يعني؟ اكيد بينتقموا منه مثلا، او جايز يكون بيقرصوا ودن اي حد عشان ما حدش يفكر انه يضايقهم او يقف في طريقهم. شغل عصابات يعني. ماشي يا زينهم، بس اللي هي قالته ده على فكره مش دليل ولا ضد الويشي ولا ضد التهامي. بس كلامها ده خلاني اصدق احساسي ان الناس دي اكيد هتوصلني لحاجه. الحاجه دي ليها علاقه بحادثه باباك ولا بحادثه عيد؟ انا ما بقتش فاهمه حاجه. اي حادثه فيهم هتوصلني للتاني. اقول لك احساسي انا بقى بصراحه، الحادثتين ملهمش علاقه ببعض يا زينهم، بس انت ادرى برضه، انت اكيد ادرى. اللي انا عايزه اقوله لك ان تفكيرك مش محايد خالص دلوقتي يا زينهم، عشان انت جوه الموضوع.